السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم بخير؟ مرحبا بكم مره اخرى في القناه ديالي. كما كتشوفوا البنات غنقدم معكم اليوم واحد الوصفه وغادي نشاركها معكم. هي واحد الوصفه اللي هي خفيفه، ممكن ديريها في واحد العشيوه اللي هي مزروبه. كما كتشوفوا اليوم غنقدم معكم واحد النوع من لي بات بلا صوص بلونش بطريقتي انا، وبدجاج وفرماج. كنتمنى ان الاكله ان تعجبكم وتنال الرضا ديالكم وتجربوها، علاش لا. وبارطاجيو الفيديو البنات مع صحابكم، وخليو ليا لايك وكومونتير زوين بحالكم. يلا البنات، خليكم دابا مع المكونات وفي نفس الوقت طريقه التحضير ديال الوصفه، وهانتوما معايا البنات. وكما كتشوفوا البنات غادي ندوزو مباشره باش نقدو العشيوه ديالنا. المهم الوصفه البنات هي جد بسيطه بزاف. اول حاجه غادي ناخدو الكاسرول ديالنا، غنديرو فيها الماء وغادي نشعلو عليها. تاني حاجه غادي نقادو لاصوص ديالنا بالماء ما يطيب لينا الماء باش نديرو فيه لي بات. صافي البنات، بقاو معايا باش نقاد لاصوص وهانتوما معايا. وكما كتشوفوا البنات غنرجع معكم بعد ما ردينا الماء باش يطيب لي بات ديالنا. عندي الحليب كما كتشوفوا، غادي نديرو معاه دانون مسوس. الطريقه ديال لاصوص بلونش اللي كندير انا، ما عنديش لا كريم فريش، غادي ندير الطريقه اللي مورفه كندير الحليب، كندير معاه دانون مسوس بحال هكا. بحال هكا البنات. كنديرو معاه الفرomاج، المهم غندير معاه غير 2 فرماجات بحال هكا. وغادي نحركوه مزيان. كنبقاو نحركوها البنات حتى ديك الفرماج كيزيد لينا كيدوب مع الحليب ودانون. المهم البنات كنديرو شويه الملحه، شويه تقريبا نص معلقه صغيره بحال هكا. وكنديرو تقريبا معلقه الزبده كما شفتوا. صافي المهم عندنا نحركو هو هذاك دانون السوس والفرماج، عزنا عليه هذيك الزبيده. صافي كنحركو بحال هكا حتى نحسو بان راه الفرماج دار. صافي البنات، وكنزيدو عليه تقريبا هنا البنات عندنا السيترو الحليب، غنديرو معاه تقريبا 2 معالق كبار ديال الدقيق، يكونوا البنات عامرين مزيان. انا عندي هاد المعلقه ما كتعمرش مزيان، المهم 2 معالق كبار يكونوا عامرين بحال هكا. صافي تحركوا البنات. وغادي نديرو شويه البزار، غنديرو شويه البزار تقريبا راس ديال المعلقه كما كتشوفوا.
وكنحركوه كنحسوا بان هذاك الدقيق امتزج وما بقاش حات لينا لتحت. صافي البنات كنشعلوا على البوطه ديالنا صافي وكنخليوها يطيب حتى كيعقد لينا الخليط. وخليكم البنات معنا باش تشوفوا لاصوص ديالنا كي غادي تولي كي غيكون لي الشكل ديالها. كما كتشوفوا البنات وصلنا للشكل اللي بغينا في لاصوص ديالنا. المهم كنحيدوها من الفوق للنار على هذا الشكل، حيت ملي كنحيدوها كتزيد كتعقد بحكم ان درنا شويه الدقيق فيها. المهم البنات انا هذه طريقه مبسطه بالنسبه لاصوص البلونش اللي ما عندوش وما كيتوفرش على لاصوص بيشاميل، اللي ما كيتوفرش عفوا على هذيك لاصوص زعما لا كريم فريش. صافي البنات غنطفيو عليها حيت باقي غادي تعقد، حيت غنحيدوها منين تبرد. غندوزو دابا باش ناخدو غادي نقادو سميتو شويه ديال الدجاج مقطع طريفات صغار. غادي نشحروه شويه بشويه ديال الزبيده وشويه مليحه وشويه الابزار. خليكم معايا البنات. كما كتشوفوا درنا مقله فوق النار، شعلنا العافيه. المهم النار تكون مهيله. صافي تنديرو شويه ديال الزبده، تقريبا معلقه كبيره ديال الزبده حتى المعلقه ونص. صافي كنخليوها حتى كتذوب شويه وكتسخن لينا معاها المقله. وغادي ندوزو باش نديرو سميتو الدجاج والقوام ديالو. وهانتوما معايا. من بعد ما بدات الزبده ديالنا كتذوب كنلوحو كنديرو فوقها الدجاج. صافي كنديرو الملحه تقريبا المهم القياس اللي غنديرو به الدجاج. وكنديرو الملحه كما درنا الملحه. غادي نديرو دابا الابزار. صافي كنحركو الدجاج ديالنا وكنخليوه يطيب. وهانتوما مع البنات كما كتشوفوا ان الماء ديالنا بدا كيغلي، غادي نديرو فيه لي باط وخليكم معنا. كما كتشوفوا كما قلت لكم ان الماء بدا تيغلى ديالنا ديال لي باط. كنديرو فيه شويه ديال الملحه. انا الملحه ما كنديرها فيه حتى الاخر. صافي كنديرو فيه شويه زيت العود باش تعطي واحد النسمه زوينه مع الزبده، كتعطي زوين واحد النسمه. صافي غادي نبداو غنبداو نحطو لي باط ديالنا. غادي نديرو هاد النوع ديال لي باط. المهم البنات هاد لي باط كطيب دغيا كيقولوا طاكياتيل. صافي البنات غادي نحركو الدجاج ديالنا باش ينشف. صافي وهو لي باط هما لي باط ديالنا كيطيبوا. صافي البنات غادي نطيبوا المكونات كاملين ديالنا ومن بعد غادي نشوفوا لكم الطريقه ديال المزج ديال المكونات. تاكدوا البنات ان هاد الوصفه كتجي زوينه ولذيذه. وعرفتي النسمه ديال الزبده في الدجاج وفي لاصوص كتعطي واحد المذاق زوين. البنات غير جربوها. صافي البنات هما المكونات ديالنا كلها هما كيطيبوا. بعد ما الدجاج ديالنا بدا كيتشحر كنزيدوا عليه لاصوص، كنزيدوا عليه شامبينيون حتى هما بغيناهم شي شويه يتشحروا. صافي كنحركوا المكونات ديالنا. صافي غنتسنى دابا الدجاج ديالنا قرب يطيب.
غادي نتسناو غير ينشف من هاد الماء اللي طلق لينا. كما شفتوا ان عرفتوا ان الدجاج كيطلق الماء وينشف من هذيك ويشرب هذيك الماده الدسمه ديال الزبده صافي. وغادي ينشف وديك الساعه غادي تشوفوا الطريقه باش نقادوا الطبق اليوم. صافي البنات، من بعد ما طاب لنا لي باط ديالنا صفيناهم. اول حاجه غادي نديروا لهم هو هذا لاصوص. غنديروا لهم شويه ديال لاصوص بحال هكا صافي. غادي نخلطوا الخليط بحال هكا صافي. غادي نزيدوا عليهم هذا غنخليه واحد شويه باش نذوقهم الفوق. المهم غادي نزيدوا غير واحد شويه. غادي نديروا شويه ديال الفرماج باش نخلطوها معاهم. المهم البنات غير جربوا هذه الوصفه، راه كتجي زوينه ولذيذه بزاف. صافي البنات، خليكم معايا حتى نقد نصاوب الطبق ديالي وها نتوما معايا. وكما كتشوفوا هذا هو الطبق ديالي. قدمته بواحد الطريقه اللي هي بسيطه كما شفتوا. من بعد ما حطيته درت فوقو شويه ديال الدجاج اللي شاط عليا، درت من فوقو شويه الفرماج وزوقته شويه ديال ورقه النعناع. صافي البنات كيجي الشكل ديال الطبق ديالي بهذه الطريقه بهذا الشكل. شوفوا البنات كيجي رائع، غير جربوه والله الا كيجي رائع وزوين ومذاق رائع البنات. صافي المهم جا الوقت ديال النهايه ديال الفيديو ديالي. كنتمنى انه يعجبكم، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش انكم تابوناو في القناه ديالي وتفعلوا الجرس هكا يوصلكم جديد. وكما قلت لكم البنات خليو لي كومونتير زوين وكذلك لايك بحالكم. يلا البنات نقول لكم بالسلامه، الى اللقاء حتى الغدا ان شاء الله.